شيلي هي كارتا لغريا طلعت طار من يسيس كذي بس ما نتهتلم بس إذا كوكو تيجي تارد هنا يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله يا الله يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله يا الله خير يا الله خير يا الله وده من أبو بدر بيم ده قدر ده جمع شو شكال مره يا الله خير يا الله خير يا الله خير يا الله خير भाई दो मिनट भाई एक मिनट भाई يا الله خير يا الله يا الله يا الله يا الله بارك يا أسمع بيبوي مركو منام بيبوي مركو من يا يا الله يا الله يا الله يا الله وشكاله خير